السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله وبالف خير. ومرحبا بكم في قناة منوعات برتقاله. اليوم حبيباتي كتشوفوا هذه هي العديسه، هي نقاتها لي بنتي رحاب، وليت عاودتها من وراها. ضروري الا تكون فيها هكا شي حجيره ولا شي حاجة، وانا غادي نغسلوها مزيان. كما كتشوفوا هي بنتي رحاب راه بغات تسلم عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ هانيين؟ كلشي لاباس؟ ما تنساوش ديروا ماما like و subscribe، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا يوميا. ما تبقاوش تشوفوا فيديو فيديو لا. المهم ماما ما غطاو معاكم العدس. هايدي هايدي، خليكم مع ماما تطيب العدس وداكشي وتسالي ونوريكم الطبق النهائي. المهم البنات، كيف ما كتشوفوا ها هو القديد راه تسلق والعديسه راها تغسلات. نشارك معكم كيفاش كان الطريقة ديالي. ها انا دابا البنات، ماما بين ما تصاوب الغدا انا طويت الماريو ديالي. هانتوما شوفوا، قديت الحوايج، شوفوا قديت الناموسيه. دابا انا كنقاد ماما صوبات الغدا. دابا راه شوفوا، دابا راها دايرة وانا غنقاد. هانتوما البنات، يلا رحاب سيري دغيا، ساليتي؟ oui ماما، انا باقا نصاوب المخاد. دابا غادي نقاد من هنايا، قديت من هاد الجنب غنمشي ندور ليه. فانا البنات كنشطب والنفاخات بقاو معايا، ما صورتش لكم l'anniversaire تاع اختي تنصورها. دابا انا غنشطب البيت، نشطبو ونرجع لكم. هانتوما البنات، هذا هو الشكل النهائي تاع البيت. شوفوا راه كاينه واحد الجريدة هنايا، شوفوا الخيرات سبحان الله. اليوم صبات الشتا الحمد لله. لا وداديين دايرين الديكورات تاع الوداد، ماريو كلشي صافي. هنايا درت بحال هكا. كون كنتو غادا دابا حبايبي تاكلوا معنا غديتنا، مرحبا بكم الف مرحبا. هاي دابا ماما بدات كتجبد في العطية وداكشي باش توريكم. دابا ماما غدير العطريه. كما كتشوفوا البنات دابا نشوفوا دابا انا غندير الخرقوم. انا البنات راه كنطيب غير الخرقوم معاق، ما كنديرش خرقوم ديال الباكيه، راه ماشي صحي. غادي ندير السكينجبير مكتروش، كما كتشوفوا البنات راه درت العطريه، وانا راه الثومه البنات كنديرها صاينه باش كتبقى تطلق ديك اللذة ديالها، ما كنديرهاش مطحونه محكوكه عفوا. كتشوفوا البنات انا راه عندي قزبر ومعدنوس في المجمد، غادي ناخذ منهم. القياس ديالي اللي كنبغي. عندي حتى المطيشه الحب كنجمدها هكا في البلاستيكه، نقطعها بالموس القياس اللي بغيت. كتشوفوا البنات انا قطعت المقدار اللي بغيت ديال المطيشه مجمده. شوية ديال الزيت البنات، شوية الماء هكا، حيت دوك القديدات ضروري كيكونوا حتى هما ميدمين. ايوا. ايوا دابا البنات غندير هادشي يتشحر مزيان، يتشحر، نشعل عليه، نديرو يتشحر. كما كتشوفوا البنات ها هي هاد العطريه راه تشحرات. دابا حنا غسلنا القديدات بعد ما تسلقوا، غنضيفوهم هنايا. ايوا صافي، وغادي نضيفوا هاد العديسه اللي كنا غسلناها. صافي، وغادي نرويو عليها البنات بالماء ونسدو عليها الطيب، نسخر عليها الكوكوط، ونخليكم مع الطبق ديالي في الاخير. تسمحوا لي البنات راني متواضعة واي حاجة طيبتها في داري راه غنشاركها معاكم، يعني ما كاينش داك انسان تكبر ولا شي حاجة، عاديين طبيعيين وناس شعبيين، عندناش وما خاصناش. نتمنىكم تدخلوا لقناتي وديروا لي like abonner وتتابعوني. داخل المغرب او خارج المغرب. البنات انا سديت على الكوكوط، خليها طيب، نتلاقاو ان شاء الله بعد ما طيب. والشكل النهائي نتمنى يعجبكم وبصحتكم وراحتكم.